السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم موضوعنا عن النثية والفحل. هواي تجيني تعليقات شلون تعرف النثية وشلون تعرف الفحل. هسه هذا الفيديو راح اشرح لكم عن النثية والفحل، ان شاء الله تستفادون من يمنا هذا الشيء. شباب بس اتفقوا، بس باوعوا علينا شلون. هاي النثية شوف شلون تصير راسها شلون ناعم. هاي النثية، الفحل باع راسه شلون ضخم يصير، اضخم من النثية. شوف الفحل شلون ضخم، والنثية شوف شلون ناعمة. ذيل الفحل شوف شلون يصير، ذيل النثية شلون يصير. دائما ذيل الفحل مفروش مفروش، ذيل النثية منوم هيك. وفحل بياضه يعني حيل واضح، مو مثل النثية. شوف النثية شلون الفحل، هاي الخدود مالته دائرية، النثية لا مو دائرية، بيها تكسرات.